الآن اسمعوا الصوت وكلموا سمعتوا ايه؟ خلاص انتوا سمعتوا قبل كده ولا أول مرة تسمعوا؟ طيب مفيش مشكلة. هو احنا بنسمعه أولا يعني بنسمع النورمال ساوند، بنسمع الادد اس 3 ماشي، بنسمع الاس 4 وبنستخدمها في اس 4، وبنسمع حاجة اسمها بريكارديا الرب، وبنسمع حاجة اسمها استريس اس 2. ده اللي احنا عايزين نعرف ايه نسمعه. اوكي، فنبدأ الأول بالايه بالنورمال ماشي. مبدئيا كده طبعا القصص كده في حد يقول لي عليها دي ايه دي الماتر اريا او الايبك ماشي، ودي بالمونري اريا A1 A2 ماشي. يلا انا عايز اسمع بس اوكي نسمع ده كده. حلو. دي الميديا اكتر ايه اكتر اس 2 ماشي. الميديا سي اكتر اس 2 ثاني اهو ماشي. طيب نسمع بقى ايه اس 4 اللي هو انسترومنت اس 4 ايه بقى قبل اس 1 نسمعه دلوقتي والله انسترومنت واضح ولا مش واضح؟ تاني كده نورمال. بص بقى اهو في صوت بيجي قبل اس 1 على طول. هنسمع تاني ولحد ما نزهق يعني ماشي. نسمع بس الاول اسماء الايه اسماء الحاجات اللي احنا عايزين نسمعها كلها. في صوت سهل قوي اسمه اللي هو البريكارديا الرب، هنسمعه كلنا دلوقتي. ماشي. طيب نسمع بقى الايه السبليتد اس 2. هو يعني ما دام انا حاطط السماعه على البيت اعرف اللي هو يبقى ايه يبقى ستريك ماشي. نعمل ده ايه تيست كده ونختبر بقى ماشي. يلا ثواني عشان بدأ يهنج يعني. ايه يعني حد عنده اي اعتراض؟ طيب هو نفسه مدينة حاجة جامدة ده فوق ماشي. يبدأ نورمال في الأول وبعد كده ايه بيظهر. ركز ده ايه ده
ماشي. اسمعها اخر مرة. لا عندي صوت الكتاب. سمعت قبل الكتاب قبل كده هنا؟ هي اصلا مش داخله يعني ولا هي؟ لا عمرنا ما جبناها يعني. لا خلاص هي نفسها تسمع الاوبننج سناب. طيب ماشي. يبقى نسمع تاني. ده اول جزء في الكالكيشن اللي هو ايه تسمعوا الصوت وتكتبوا ده ايه. ماشي. في حاجه في الاسكالتيشن اللي هو ايه لما بتخشوا على المانيكان دوت ونقول لكم حطوا مثلا السماعه على الاريا الفلانيه مثلا تبقوا عارفين الايه الاسكالتات الاريا كلها. كان عندي ان دي تبقى الايه يعني المايتال اللي مش شايف بقى. ماشي. الفيرست انتركوستال سبيس عند الانترفيكولار لاين. ماشي. احنا ممكن يعني كده يعني برضه الفويس موجوده هنا. ماشي. خلاص في المايترال اريا اهي. ودي المالمونري اريا سكند ليفت. قلت كده الفيرست اريا وهنا تبقى ايه ديتو. ماشي. خش مثلا اقول لك ايه اكزامن مثلا السكند او ايه ممكن حتى السماعه هنا كده فريكنسي تبقى هنا كده. ماشي. فريكنسي تبقى ايه المنطقه هنا كده. عندي هنا المايترال اهي. ماشي. ليفت انتركوستال سبيس ميترال لاين. ماشي. بالمونري اريا هنا اهي. فيرست اورتيك اريا سكند اورتيك اريا ترايكاستيك اريا المنطقه دي. انت بتشوفي منه لما تخشي على لما تخشي كده على المكان ونقول لك حطي السماعه على مثلا السكند اورتيك اريا تحطيها فين. هتحطيها هنا خلاص يبقى الدرجه راحت. تحطيها هنا خلاص صح. ترايكاستيك اريا هنا مايك. لا هو انت بقول لك بالنسبه للتفصيل هم حاجتين. هتسمعي الصوت وانت قاعده معاكي الورقه دي سمعتي ايه لما تخشي هنا في العملي على المانيكان ويقول لك حطي السماعه على الاريا الفلانيه بس خلاص. يا جماعه السكيل ده حاجه يعني ما هوش امتحان ما هوش فاهمني حاجه كده سكيل مش اكتر ان انا بعرف بس انت عارفه التفصيل الاريا بتعرفي تسمعي النورمال مش اكتر من